بنختلف دايما في تأثير سم الأفاعي حسب نوعها. في ناس تقولك الطريشة هي اللي بتجلط الدم، في ناس تقولك هي اللي بتجيب سيولة في الدم. طب ما نجرب الموضوع ده على دمي ونخلص. أنا محمد شاهين، النهاردة هاخد عينات من دمي علشان اثبت لكم ان الطريشة بتعمل تجلط في الدم ولا سيولة في الدم. وكمان معايا نوعين من الافاعي التانيين زي الغريبة وزي الكبرى. هنعرف من خلال التجربة دي تأثير الثلاث سموم بتاعتهم على دم الانسان، ومين فيهم الاخطر والاكثر فتكا لحياة الانسان. معانا الطريشة والغريبة والكبرى. يلا نبدأ تجربتنا دلوقتي. احنا دلوقتي مع 3 انواع من الافاعي السامة في مصر: الطريشة، الغريبة، الكبرى. الثلاث افاعي دول بيدونا 3 انواع مختلفة من السم و3 تأثيرات مختلفة على الدم. النهاردة هنشوف على دمي تأثير السم بتاع كل افعى منهم على دم الانسان، على اساس ان انا انسان يعني، وهنشوف تأثير سم ال3 افاعي دول عليا هيكون عامل ازاي. الافاعي دي خطيرة جدا، مميتة جدا، خطيرة جدا. التعامل معها لازم يكون بحرص، ويكون حد خبير متعود زي محمد وجيه. محمد وجيه هو معايا دلوقتي في المعمل، هيساعدني ان انا احلب الافاعي دي واطلع السم من بقها داخل الكوبايات دي. فدور محمد وجيه هيكون موجود دلوقتي، وانا هكون واقف ورا الكاميرا. الموضوع ما يخوفش يعني. لا ماشي، حضرتك هتبدأ من الطريشة وناخدها من هنا لهنا. عيش يا باشا. هنبدأ بالطريشة، ودي أشهر تعبان سام بيعيش في الأماكن الصحراوية في مصر. فإحنا دلوقتي هنشيل دول من هنا، عشان أنا لو ما أنزلها هي هتطلع تجري، فبشيل دول عشان بس أعرف أثبت دماغها. طبعا الطرايش أو الحيات ليهم طريقة مسك معينة مختلفة عن الكبرى، ولازم أكون حذر جدا منها. بعمل حسابك انك تتحرك معايا، عشان مش عمري ما اقدر ثبات معاها. يلا. اهي يا جماعه، يعني لازم اخلي صباعي بعيد عن هنا، عشان ما هي ممكن فعلا تطولني زي ما بتحاول تعمل دلوقتي. شايفين انياب متحركه، كل ناب بيتحرك لوحده. انا بضغط دلوقتي على دماغها، السم نزل يا جماعه، شايفينه نزل في ساعتها. حبه السم الصغيرين دول المليمترات دول كفايه جدا انهم يموتوا اكتر من انسان. ده السم بتاع الطريشة ده؟ بالظبط، يعني الحبه دول زي ما قلت هم كفايه جدا انهم يموتوا انسان. فدي الطريشه وده السم بتاعها. فاحنا هنرجع دي مكانها يا جماعه دلوقتي. لازم طبعا نكون حذر جدا وانا بدخلها كده. بس فدي الطريشه وده سمها. دي بقى اخطر من الطريشه الصغيره دي، اللي هي طولها بيزيدش عن 80 سنتيمتر. اخطر من الطريشه واخطر من الكبرى، وهي اخطر تعبان في مصر كلها. شايفين حجمها صغير جدا، ولكن هي اكبر مسبب للوفيات. اغلب الناس اللي بتموت من التعابين في قاره افريقيا بيكون بسبب لدغه النوع ده من التعابين، الحيه المنشاريه، او اسمها افعى الحراشي في المنشاريه، او افعى السجاد، واللي هي اسمها الحيه الغريبه. هي متسميه غريبه عشان سمها غريب. لازم اكون حذر جدا معاها. زي ما انت شايف انيابها، هي أخطر؟ هي الاخطر في مصر هي الأخطر وفي قاره افريقيا. تعال يلا بينا. هو انا بالنسبه لي ما بخافش من الطريشه ولا الكبرى على قد ما بخاف من الحيه الغريبه السوداء. هي حجمها صغير، لسه نزلتش سم هي لحد دلوقتي. وده كده يا جماعه السم الغريبه السوداء. النقطه الصفراء الصغيره دي كفايه جدا انها تقتل اكتر من انسان كمان. هنرجعها مكانها تاني.
وهنبدأ بقى بالكبرى. أشهر تعبان سام في مصر، ولكن في الأماكن الزراعية. خطورتها إنها بتهاجم على طول، مش زي الطريش والغريب. الطريش والغريب بيهاجموا ولكن حجمهم صغير على عكس الكبرى اللي نسبة إنها تلدغ كبيرة جدا بسبب سلوكها. طبعا الحتة اللي فوق دماغها دي حساسة، فدي مختلفة تماما عن الحيتين التانيين لأن أنيابها خلفية. هنبدأ دلوقتي نحلبها. أقل قطرات منها تقدر تموت إنسان. أظن دول كفاية أوي كده. قطعت البتاع. يا جماعة دوت سم الكبرى. يا جماعة دي الكبرى وده سمها. لازم أدخل ديلها الأول عشان ممكن تلف تعضني بكل سهولة، ولما أجي أدخل دماغها بسرعة كده. دلوقتي جاهز معانا سم الطريشة وهو في العلبة دي، سم الغريبة في العلبة دي، سم الكبرى في العلبة دي. ناقص دلوقتي ان انا اخد من دمي واخلطه بالعينات بتاعة الطريشة والغريبة والكبرى. فيلا بينا. انا دلوقتي هاخد 3 عينات من دمي علشان نجربها على 3 انواع من الافاعي، ومعانا الدكتور دلوقتي هتساعدني في الموضوع ده. يلا بينا. اقبض ايديا. طبعا انت متعوده على المشاهد دي. بعد ما خدنا العينات الدم بتاعتنا، احنا دلوقتي معانا 4 عينات للدم عشان نجربهم مع ال3 افاعي اللي موجودين معانا. دلوقتي احنا هنجرب الدم وهو في حالة الطبيعي بدون اي سموم، كمان هنجرب الدم مع الطريشة، وكمان هنجرب الدم مع سم الغريبة، وكمان هنجرب الدم مع سم الكبرى. هنشوف الدم وهو سائل هل هو بيسيل في مرحلة سيلان سريع ولا في مرحلة تجلط. هنبدأ نشوف الموضوع ده دلوقتي. يلا هنجرب الدم بتاعي مع الطريشة، نحاول نخلطه بالسم بتاع الطريشة. اهم حاجة نغطيه عشان ما يتعرضش للجفاف بسرعة. دلوقتي هناخد الدم بتاعي على الغريبة، ونرجه مع السم. السم اهو بيختلط بالدم. كمان السم بتاع الكبرى نحط عليه دم كمان. سم الكبرى دلوقتي بنخلطه بالدم وبنغطيه برضو عشان ما يتجففش. دلوقتي بندي فرصة للسم والدم ان هما يختلطوا ببعض زي ما بيحصل في جسم الانسان. بنحركهم دائريا عشان يختلطوا ببعض. احنا دلوقتي مستنيين حوالي 15 دقيقة نشوف تأثير الطريشة والغريبة والكبرى. احنا دلوقتي معانا دم الانسان بطبيعته بدون دخول اي سم. هنشوف شكله عشان نبدأ نقارنه. السرنجة دي هناخد بيها
الدم بتاع الإنسان. احنا دلوقتي في منطقة الدم الطبيعي، هنجربه دلوقتي. اوه يا ولد يا ولد، الدم الطبيعي بيسيل بشكل كويس بدون اي توقف، مفيش اي تجلط فيه. القوام بتاعه ممتاز، مفيش اي مشاكل فيه. زي ما انتم شايفين دم سيولته طبيعية، لا سيولة شديدة ولا تجلط. ده دم الإنسان الطبيعي. بعد انتظار حوالي 15 دقيقة هنشوف دلوقتي دم الطريشة عامل ازاي، هل هو في حالة سيولة أو في حالة طبيعية أو في حالة تجلط. بصوا الدم متجلط ازاي، فده دليل ان الدم مع الطريشة. بصوا الفرق، بصوا اللزوجة، شوفوا اللزوجة زي ما يكون، لا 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 الدم مركز جدا. بصوا الكتلة اللي نازلة دي، شايفين الدم ده بسبب تأثير سم الطريشة. الدم بقى متجلط بطريقة بشعة. هنروح للسم بتاع الغريبة. سم الغريبة في حالة سائلة اهو، سهل جدا انك تسيله. ده نوعية سم الغريبة. رغم ان الدم بقاله حوالي تلت ساعة، لكن السم مساعد على سيولة الدم، لان سم الغريبة بيعمل سيولة في الدم. السيولة دي للأسف بتعمل نزيف في جميع فتحات الجسم، مناخير، عين، كل فتحات الجسم، ودان، كل فتحات الجسم بتطلع دم بسبب الغريبة. والغريبة هي أكتر أفعى قاتلة في مصر. فالغريبة اللي انتوا شفتوها الصغيرة النونو دي هي الأخطر. هنيجي دلوقتي لحبيبة الجماهير، الكبرى. الكبرى السم بتاعها لسه سائل، ممكن ناخد منه. تعالوا نشوف تأثير السم. تعالوا دلوقتي نشوف تأثير السم بتاع الكبرى على الدم. واو، يعني تقريبا شبيه بالدم بتاع الطبيعي، شبه الطبيعي، لأن سم الكبرى بيعمل تأثير أكتر على الأجهزة العصبية، مش بيأثر على خلايا الدم. من حيث التجلط ومن حيث السيولة ما بيبقاش واضح قوي. بسبب التجربة دي عرفنا ان قوام الدم الطبيعي قوام طبيعي، يعني مفيش سيولة عالية قوي ومفيش تجلط عالي قوي. لكن مع الطريشة عرفنا ان السيولة بتكون ضعيفة جدا والتجلط عالي جدا. مع الغريبة عرفنا ان السيولة عالية جدا رغم ان بقاء الدم 20 دقيقة، الا ان هو لسه محافظ على سيولته بسبب ان الغريبة السم بتاعها بيعمل سيولة. الكبرى تأثيره تقريبا مش موجود، لان الكبرى بتأثر على الخلايا المناعية والخلايا العصبية، ما بتركزش قوي على السيولة والتجلط. طبعا وجود الميكروسكوب هيساعد اكتر ان احنا نفهم تأثير السم باختلاف انواعه على الدم، لكن ببساطة وفي معمل قدرنا نطلع نتيجة بصرية نشوف بيها السيولة والتجلط. هو مجرد عرفنا السيولة والتجلط من خلال التجربة دي. محمد، بعد ما خلصنا التجربة دي انت ايه رأيك في الناس اللي بتستهتر بسم الافاعي؟ هو عامة احنا وضحنا في التجربة ان في تعابين بتعمل سيولة وفي تجلط وفي اللي بتهاجم الجهاز المركزي العصبي، فمش هيفرق ان التلاتة مهما كان مش هيفرق مين اخطر، التلاتة بيموتوا.
فالموضوع مش اللعب نهائي، انت بتستهتر بحياتك مش بتستهتر بسموم الافاعي. بس احنا اللوحة الجميلة دي ناخدها معانا وبعد كده ننظف الدنيا اللي احنا عملناها دي، الدم بقى والحاجات دي. فاشكركم جدا على المشاهدة بتاعة الحلقة الجميلة دي. محمد بيعمل فيديوهات متخصصة عن الحياة البرية، يا ريت تتابعوه تتفرجوا على فيديوهاته، انا من الناس اصلا اللي بحب اتفرج عليه. ان شاء الله هنعمل فيديوهات كتير مع بعض انا ومحمد، وشرف ليا ان هو استضافني في رشيد داخل المعمل. يعني شكرا ليك يا محمد، شكرا ليك. يلا ما تلعبوش مع الافاعي، ها. محمد خبير، محدش يعمل الموضوع ده غير الناس اللي هي الخبيره المتعوده، والموضوع محتاج علم وجرأه ونكون متعلمه كويس، وربنا يستر عليكم وعلى الجميع. مفيش حد كبير على الموضوع ده. مفيش حد بيعمل شغل. يلا باي باي، شكرا لكم، مع السلامه. السلام. يلا سلام سلام، السلام عليكم. باي باي. بشوفونا بقى تاني. فيديو جامد، تجربه حلوه.